ال matériel القتال. يا روح روح يا شيخ، تعمل تاع الاخرى. ايه اصبر شوف. اي روح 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 اديه، روح دخلوهم لهم في ال parc و صح. سبحان الله، العزوج وتبع فيها بنتها. ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم. غدوه الجمعة ما نخدموش ان شاء الله، نهار السبت.